ضيف حضراتكم الدكتور أسامة مصطفى يعني مصري، بس أنا مش عايز أقول قصة نجاح، لا مش دي الحكاية، إنما هي الحكاية لأن الدكتور أسامة واحد خرج من كلية تجارة، فلقي في الصف كده في بتوع التجاره دول يجي 80 مليون واحد مثلا متخرجين من تجاره في سوق العمل، سافر بره عمل حتى مشي في السكه ديت، قال لك لما اخد ماجستير ودكتوراه يمكن ربنا يسهلها، خد ماجستير ودكتوراه من امريكا، فبرضه المساله مش كده، فاتجه اتجاه تاني خالص بعيد عن هذا الموضوع، الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات، ان اثر المسافه. وصل النهارده الدكتور اسامه مصطفى المصري الذي استطاع ان يغير كل مجرى حياته، بس هو بيثبت ان الانسان المصري لا حدود لطاقاته ولا لامكاناته ولا سقف لطموحاته ولا لاي حاجه، بس لو عايز هيقدر يعمل ده. النهارده هو نادي برشلونه كان في معرض كبير، معرض دولي كبير في برشلونه للاتصالات وتكنولوجيا المعلومات، فكان نادي برشلونه بيدور على حد عشان خاطر الموبايل، استخدام الموبايل في الربط ما بين النادي والمشجعين. احنا نادي برشلونه تقريبا 100 مليون مشجع بيشجعوه في العالم كلها في العالم. شافوا ففوجئوا بالدكتور اسامه مصطفى شركته مقدمين فكره معينه فعجبوا بيها جدا. ملخص الموضوع اتعاقدوا مع بعض، كان المفروض ان هم بيعملوا الشغل ده للمنطقه العربيه. النهارده الدكتور اسامه مصطفى من خلال فكرته، من خلال طموحه، من خلال افكاره، من خلال المصري ونجاحات المصري، بيقدموا الخدمه دي ب 14 لغه لكل اللي بيشجعوا برشلونه في العالم، ب 14 لغه. قصه نجاح دي بهديه لكل شاب، حتى لو انت اتخرجت من الكليه، عشان احنا عندنا نظام التعليم بعافيه والحدوته، تقدر تغير مجرى حياتك لو انت عايز. لازم تعرف ان جواك حدوته كبيره جدا، بدليل الدكتور اسامه مصطفى. مساء الخير يا دكتور. ازي حضرتك؟ الحمد لله. اهلا. الحقيقه انا يعني فرحان جدا وفخور جدا. احكي لي بقى ايه الحكايه بتاعتك، يعني نفوت عليها كده، لان حكايتك مش ليك انت، لناس كتير جدا نقدر ننجح ونقدر نعمل حاجات كتير. اكيد طبعا اكيد. الحكايه بدات زي اي شاب طبعا. خلصت الدراسه بتاعتي وكان عندي طموح ان انا ابقى اقدر اعمل حاجه، والطموح ده مش مرتبط بماده ولا مرتبط بظروف ولا زي معظم الشباب بيعلق شماعه الظروف على حياته وبيستسلم لامر واقع صعب. يعني طبعا بالتاكيد احنا بنقابل صعوبات كتيره جدا في حياتنا، من ايام الدراسه لحد مجال العمل لحد ما الاقي وظيفه. انا اخترت الصراحه ان انا احاول ابني نفسي بنفسي، طبعا بمسانده الاهل والناس اللي حواليا. قدرت ان انا ادخل في مجال تكنولوجيا المعلومات مبكرا، يعني قبل ما اسافر حتى بره، ولانه كان هوايه عندي الكمبيوتر. اول ما طلع كان هوايه عندي الصراحه. لما سافرت لقيت الدور الكبير جدا لتكنولوجيا المعلومات في اختصار وقت الحياه ومجهود الناس. بدل ما انا اروح اقف في طابور علشان اقدم على خط التليفون ولا اقدم على خدمه، ممكن من الكمبيوتر وانا قاعد في البيت اطلب الخدمه دي في نص ساعه تجيلي. فانا ارتحت ووفرت تكاليف كبيره جدا على الدوله ودخلت لها عائد كبير. في اواخر 2006 كان بدا يظهر موضوع الهواتف الذكيه، التليفونات المحموله اللي بتدخل على الانترنت. يقدر الانسان بدل ما هو يدخل على الكمبيوتر بتاعه يستعمل الانترنت بموبايله علشان يؤدي خدمه غير ان هو يتصل بالتليفون بس. اخدت الفكره دي ونزلت مصر في 2008، اواخر 2007 اول 2008، علشان احاول ان انا انقل الفكره للمجتمع المصري. طبعا في الفتره دي للاسف ما كانش فيه اهتمام كبير قوي بالتطور اللي هيحصل كبير قوي في موضوع الموبايل، لكن كان فيه شباب الصراحه واعد. يعني احنا عندنا يعني برضو شباب عندهم طموحات كبيره جدا، وناس بيتعلموا وبيصرفوا على نفسهم عشان يوصلوا لمستويات عاليه. فاستقطبت مجموعه من الشباب، بدأنا بحوالي 4 بس اتعلموا التكنولوجيا الجديدة دي بتاعة البرامج على الموبايل. بدأت في 2008 أطلع معارض بره، كان أول معرض لينا في دول الخليج. فلقيت إقبال من شركات خليجية كبيرة إن هم عاوزين اللي احنا بنقدمه، واتبسطوا إن في شركة عربية بتعمله من شركات هندية، يعني الشركة من هنا كانت بدأت بقى ان احنا الشركة تتوسع، لانه بدأ يجي لنا طلبات من دول عربية، بدأنا ننفذها، بدأنا نكبر حجم الفريق العمل، والناس بتشتغل في حاجة بتحبها، وكمان المجهود اللي بيطلع ده بيطلع بيشوفوا ثماره بنجاح غير متوقع يعني. ومشينا الحمد لله 2008 لحد اول السنة ديت كنا في معرض كبير في اسبانيا زي ما حضرتك تفضلت. جه ناس من النادي بيلفوا على الشركات، والحمد لله كنا الشركة العربية المصرية الوحيدة في النادي بتعمل برامج الموبايل.
برامج موبايل. برامج على الموبايل. ففي الاول هم استهواهم الفكره انه احنا نعمل لهم برنامج بالعربي عشان المشجعين في الدول العربيه. لانه انا اتفاجئت مثلا، قالوا لي القاهره اكبر مدينه في العالم فيها نسبه مشجعين لنادي برشلونه. المدينه يعني اكبر من برشلونه نفسها كمدينه مش دوله. فانا اتفاجئت طبعا بالمعلومه، وان عدد المشجعين في الدول العربيه عدد ضخم جدا. فقالوا كويس انتوا شركه عربيه، قدموا لنا فكره ان احنا نقدر نتواصل بيها مع المشجعين بتوعنا في العالم العربي. قعدنا عملنا بحث، طبعا احنا عندنا يعني ناس متميزه جدا في التفكير اللي هو الابتكار الافكار يعني. وقدمنا لهم فكره لقت قبول جدا اللي هي بقى ما تقولها انت هتخبي عليها. لا ابدا. الفكره حضرتك هو انت عارف انه العالم كله مش مصر بس قايمين على التواصل الاجتماعي. انا زي الفيسبوك والتويتر والحاجات اللي الناس بتستعملها في التواصل الاجتماعي. فاحنا عملنا مزيج بين حاجتين، هم عندهم قاعده معلومات للنادي ضخمه جدا، فيها صور وفيها فيديو وفيها اخبار للفريق، والحاجات دي عاوزين يوصلوها للمشجعين بتوعهم. وفي نفس الوقت عاوزين حاجه فيها تواصل اجتماعي. فاحنا مزجنا الفكرتين ببعض وعملنا برنامج التواصل الاجتماعي بحيث الناس تتواصل مع بعض فيه، وادينا لهم كل محتوى النادي من صور وفيديوهات يقدروا ياخدوها، مش بس عشان يتفرجوا على الصور، لا احنا اللي ابتكرناه ان احنا خلينا صور اللعيب ان حضرتك ممكن تتصور مع اي لاعب انت بتحبه وانت في مكانك. يعني انا هنا اتصور مع اي لعيب بالظبط، تختار اللاعب اللي انت عاوزه وتتصور معاه، ومش بعد ما تتصور مش بس ان انت خدت الصوره، الناس بتبقى سعيده جدا بالصوره مع اللاعب المفضل، لا كمان انت هتشاركها مع اصحابك وتشاركها مع الناس على مستوى العالم كله. وبعدين الناس اللي هتكسب اكتر 10 عندهم اعجاب بالصوره هيكسبوا جوائز، من ضمنها يروح مثلا نادي برشلونه يحضر ماتش هناك يعني اسبوع. حاجات بالظبط كده. فهم لما احنا عرضنا الفكره على اساس الدول العربيه اعجبوا بيها جدا، قالوا لا احنا عاوزين ننشرها في العالم كله عشان نستفيد بال100 مليون مشجع دول. وبدانا اتفقنا ان احنا نترجمها ل 14 لغه. ما توريني ورينا في فيديو ده مع الصوره دي ولا؟ احنا الحمد لله اطلقنا الفكره في معرض اللي فات في دبي، والحمد لله كان ليها قبول كويس. هو ده اللي ممكن يعني نقدر نشوف حاجه ليها. طبعا. اللي هو الفيديو ده. تمام. هو هنا بقى واقف ازاي؟ احنا كنا عملنا نموذج للناس يشوفوا، عملنا يعني خلفيه للنادي. وهو الزائر بيختار اللاعب اللي هو عاوز يتصور معاه. بيتصور بالموبايل زي ما حضرتك شايف كده. وبعدين الصوره بتطلع، بياخد صوره مطبوعه وصوره بتروح له على الايميل. ده بس عشان كنموذج. عايز اشوف بقى هنا، طلعت له الصوره اللي كان واقف ده هيوروا زي كده مثلا اهو كده. فهو بياخد الصوره زي كده، بتطلع الصوره دي. فبنديله صوره مطبوعه. فالحمد لله كان احنا اتفاجئنا بحوالي قرب ال 10,000 زاير واقفين طوابير عشان يتصوروا مع احنا اتفاجئنا طبعا. وكان معانا في المندوبين من نادي برشلونه حاضرين، هم كمان استغربوا جدا من الاقبال اللي حصل. بس على فكره بسيطه بنقدمها يعني. فكانت حاجه مشجعه طبعا. الكلام ده كان الشهر اللي فات. ده يعني عملتوا قلبه في بتاع دبي. الحمد لله احنا كنا يعني من الشركات القليله اللي كان ليها نشاط كبير في مين لما دخل الكوره وبرشلونه والنجوم ديت ومين هيروح؟ احنا فاجئنا كمان بالاقبال من الناس، مش بس عرب يعني اجانب، كل الناس عاوزين يتصوروا. فكانت الحمد لله يعني تجربه ناجحه جدا يعني. وبتطلع دي ما بين يعني من ساعه ما بيصور نفسه هو على الموبايل، هو مولود في يعني واحد مولود في القاهره هنا وبيبعت لك او في اي حته بيبعت صورته على الموبايل، مش كده ولا؟ هو صوره بتترفع زي حضرتك الفيسبوك وزي زي ما بيبعت صوره كده. زي ما تبعت صوره. هي بتبقى على شبكه كلها الناس بتتفرج على الصور. واصحابك بقى بيحطوا عليها تعليقات بيعملوا. لا هو بيبعت الصوره ليك انت بقى تنزل له الصوره الثانيه انت. هي بتنزل اوتوماتيك حضرتك على طول. اول ما يتصور الصوره بتنزل فورا. بتنزل له الصوره دي في نفس اللحظه. طب وانت طب انت امتى اديتوا اللعيبه وعملتوا عشان المقاس والبتاع والكلام ده كله؟ ما هي عمليه معاه الصراحه. واحنا دي من تعب الشباب عندنا في الشغل يعني. هم كلهم على فكره الشباب المبرمجين شباب. من تعبهم صراحه وافكارهم الابداعيه. كل المشاكل حضرتك بتقولها دي حلوها. ما انا بتكلم عشان كده، عشان الناس ما تاخدهاش ان حاجه سهله. لا يعني انت عشان انت بتقول لي انه طيب في اقل وقت. طبعا العيد اللي فات ده ما حدش في الشركه عيد، الناس كلها كانت شغاله صبح وليل وما كانش حد بيشتكي، كلهم مبسوطين جدا وكانوا مستنيين اللحظه اللي احنا نطلق فيها الموضوع ده في المعرض. معرض كبير حضرتك على مستوى العالم تيجي في شركات يعني.
وهم فرحوا اكتر مني يعني، لان ده تعبهم. فكل حد شارك فيه طبعا بمجهود ضخم جدا عشان يطلع حاجه. يعني هو اللي بيبعت الصوره، يعني هو لما انا النهارده بشترك بقى في البرنامج، مش يعني قول لي البرنامج بتاع، طب اللي عايز يخش في البرنامج بتاع برشلونه ده يعمل ايه يعني؟ مش فاهم انا. هو بيحمل البرنامج من على الستور بتاعه، تحمله على الموبايل بتاعك. بعد ما تحمله انت بتقدر تستعمل كل قاعده البيانات بتاعه الصور والفيديوهات اللي فيه في البرنامج. طبعا احنا الموضوع ده هنطلقه رسمي من اسبانيا الشهر الجاي ان شاء الله. احنا بس عملنا نموذج في المعرض، بس الاطلاق الرسمي الشهر الجاي من اسبانيا. انه تحمل البرنامج على الموبايل بتاعك وتبدا في نفس اللحظه تستخدمه، بتدخل تختار صور، في قاعده كبيره من صور اللاعبين، مئات الصور، تدخل تختار صوره اللاعب اللي هو عاوزه اللي انت عايز تصور معاه مثلا يعني. بالظبط. وبعدين اللاعب ده هو بيتحرك، يعني انت بتظبط حجمه، تكبره وتصغره وتجيبه يمين وشمال، وبعدين تلقط الصوره. بعد كده تلقط الصوره، في كمان ادوات لتعديل الصوره، تفتح الصوره شويه، تغمقها، تقرب شويه، برواز تقدر معالجه الصوره يعني. بعد كده بتحط للصوره اسمك، يعني انت الصوره دي بتنزل تحت اسمك، وتبدا تشيرها بقى مع اصحابك، مع كل الناس المتابعين ليك يعني. طيب البرنامج ده الموقع ده هيتعمل رسمي ده، انتوا عملتوا بقى عقد مع بقى، يعني هم بيعملوا عقد معاك، تعاقد معاك؟ طبعا احنا عاملين تعاقد بقى له 6 شهور دلوقتي. 6 اشهر. وهم جم بنفسهم هنا، كنا عندنا مؤتمر صحفي في دبي، وجم 2 من مجلس الاداره وحضروا اطلاق فكره المشروع، وكان حاضر معانا ناس يعني من الحكومه ورئيس ايتيدا برضو جه معانا. طبعا كان وزير الاتصالات موجود ساعتها هناك، بس كان مزحوم جدا الوقت بتاعه. فجه شرفنا طبعا المهندس حسين، وكان شاهد على موضوع المشروع، وكان معاه كمان بعض الافكار تانية اطلقناها يعني في المعرض. يعني طلعنا 3 افكار تانيين مهمين جدا للمجتمع العربي يعني. اللي هم اول خدمه عملنا حاجه اسمها مشروع فكره لتبني افكار شباب الخريجين. يعني انت حضرتك عندنا شباب عندهم افكار كبيره جدا وعندهم طموحات عاليه جدا، للاسف مفيش دعم مادي كفايه علشان يطلق المشاريع بتاعتهم دي. فاحنا مرينا بالكلام ده وشفناه طبعا، نحاول نقدم حاجه للمجتمع، ان احنا نختار من كل بلد عربيه 10 طلاب متفوقين عندهم افكار، ندعمهم ماديا تماما لحد ما الفكره بتاعتهم تطلع. ودي من الحاجات اللي اطلقناها مع شركه تابعه لهيئه الاستثمار الكويتيه. نعم. المشروع الثاني عملناه لتخفيض تكلفه انتاج التطبيقات، علشان حضرتك الشركات دلوقتي بقى عامل اساسي ان انت كشركه او كجهه يكون بدل زي ما عندك ويب سايت يكون عندك موبايل ابلكيشن، برنامج على الموبايل عشان تسوق خدماتك. الناس كلها دلوقتي عايشه على الموبايل، يعني ما عادش حد بيدخل على الكمبيوتر علشان هو يقدر يعني 60% من الناس اللي بيدخلوا على الانترنت بيدخلوا من الموبايل مش من الكمبيوتر. فاصبح هو ضروره ان انت يكون عندك تطبيق ابلكيشن على الموبايل. للاسف ان البرامج ديت مكلفه جدا، عشان تعمل برنامج عاوزه ميزانيه عشان تنتجه، وبياخد وقت طويل جدا عشان يخلص. فمعظم الشركات الصغيره والمتوسطه ما عندهاش الامكانيه. فاحنا عملنا آلية انه تخلي الشركات دي تنتج التطبيق في وقت تكلفه اقل من السوق ب 90%، تكلفه بسيطه جدا، وفي وقت ما يتعداش اسبوع. فاحنا التكنولوجيا دي صرفنا عليها علشان ان احنا نساعد الشركات الصغيره كلها على مستوى الدول العربيه، يبقى ببساطه جدا يكون عنده تطبيق ابلكيشن يساعده في نمو العمل بتاعه، يسوقه للناس من غير ما يتذبح بقى، من غير طبعا من غير ما يقف فتره طويله جدا ويدخر فلوس طبعا. الفكره الثالثه؟ الفكره الثالثه هو كان بقى نادي برشلونه. دول ال3 حاجات اللي طلعناهم في الموضوع. طب قول لي دكتور أسامة، يعني النهارده انت حضرتك كنت رايح في إدارة الأعمال، وإدارة الأعمال أكيد مرتبطة بصورة أو بأخرى، إنما دخلت في مجال تاني اللي هو الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات. صحيح. وأنا بعتقد الدنيا كلها احنا رايحين للشغلانة ديت، الله أعلم لقد إيه بقى، لكام سنة، لعشرات السنين ماشيين في السكة، لأن هو ده اللي موجود، هو ده كل الاتجاه في ده. صحيح. احنا عندنا اشكاليه يعني بالنسبه لشبابنا، بيروح يخش كليه وبيتخرج، واغلبه بيخش كليه المجموع ده يعني حتى من الاصل كمان، وبعدين مفيش. وفي مجال تكنولوجيا المعلومات، لان انا رحت الحقيقه القريه الذكيه، ولم اكن اتصور ان اجد هذا الابهار. تمام. ولم اكن اتصور ان انا شفت شباب
من كل التخصص، من كل الجامعات على فكره. صحيح. في معهد التكنولوجيا بتاعهم بتاع الوزاره. ITI. ايه الجمال ده وايه الروعه دي؟ فانا شايف ان اعاده تاهيل او اعاده، انت بتعيد تاني، باكتشاف تاني الشباب ده اللي اتخرج من حاجه. تعالى بقى ايه، لو هو عنده الميول او عنده جزء قليل من الحكايه دي هيبرع في ده. فالنهارده في المعهد ده انا شفت حاجات غير عاديه، شفت نجاحات غير عاديه، شفت شباب مصري راس براس مع احسن شباب في العالم، في اللي هم بيبيعوا الخدمات بتاعتهم والاتصالات بتاعتهم من هنا للقاهره، شغال بيبيع المنتج بتاعه هو هنا، بيبيعه في نيويورك وبيبيع هنا، او بيصلح كذا، او بيخش في حاجات حسابيه في بنوك بيعمل كذا. ده ايه ده؟ صحيح. طب اذا النهارده احنا عايزين ازاي برضه بطريقه انتوا عمالين تبسطوا المسائل وبتسهلوا المسائل. كيف يمكن دلوقتي ان احنا الشباب اللي هو كتير قوي وراح في الحته دي، ازاي نعمل له حاجه نبسط له؟ عايزين نوجهه تاني في الطريق ده، بدل ما كان ماشي في السكه التانيه دي نجيبه على سكه السلامه دي اللي فيها المستقبل وفيها الدنيا وما هيش صعبه باهتيالي. تمام. هل عندكم حاجه تقدروا تقدموها في هذا المجال تخلي الشباب اللي عندك كده يفكر فكيره، بحيث نساعد الشباب ده ببرامج معينه بطريقه ما، مش عارف بايه، يمكن تكمله لما يدور في القريه الذكيه اللي هي حتى في التدريب بتاعها هم بيدوا الطلبه فلوس، يعني حتى في المعهد التكنولوجي. صحيح. هو حضرتك طبعا المجهودات اللي اتعملت من وزاره الاتصالات وما يتبعها من معاهد بقى لها فتره طويله، ودي مفتوحه لعدد كبير جدا من الشباب، خاصه انا بتكلم في تكنولوجيا المعلومات يعني. ان هم بيكملوا بعد البكالوريوس، بياخدوا 6 شهور دراسه، 9 شهور اسف. بعد ما يخلصوا ال9 شهور بيتدربوا على احدث ما وصل اليه التكنولوجيا في العالم. الشباب دول بيكونوا هم ليهم سبق في سوق العمل. شركات بقى سواء داخل مصر او خارج مصر. ان تكنولوجيا المعلومات حضرتك دي صناعه زيها زي اي صناعه، وبتصدر للخارج، واحنا من اكبر الدول المصدره لتكنولوجيا المعلومات مثلا بعد الهند. حاجه شيء رائع جدا جدا طبعا. والفتره ديت انا شفت نماذج لشباب مصريين بره بيتكرموا من كبرى الشركات. يعني انا في اسبانيا لقيت شاب مصري شركه جوجل مكرماه ومدياله رحله على حسابها ومدياله فلوس علشان يروح يزور التكنولوجيا الجديده في العالم. احنا لسه مؤخرا جهه كبيره جدا في الامارات طلبوا مننا شباب عشان يشتغلوا عندهم، وقدمنا يعني شباب من عندنا كتير. عايز اقول لحضرتك ان هم كسبوا جايزه وبيشكرونا جدا على الشباب اللي احنا طلعناهم هناك يشتغلوا، ما كانوش يتصوروا الامكانيات بتاعتهم ديت. اللي بتصرف عليه هنا هيئه الاتصالات، وزاره الاتصالات، حتى مش على مستوى الشباب بس. يعني لو شاب ممكن يمولوا مشروع بالكامل بمبالغ كبيره. مجموعه شباب لسه واخدين 2 مليون جنيه علشان بس يعملوا فكره اليوم يقدموها للسوق. كمان بترعى شركات تكنولوجيا المعلومات. احنا اول ما بدانا في مصر عاوز اقول لحضرتك احنا بيجي لنا كل اسبوع ايميل من عندهم تشجيع، يلا نفتح لكم السوق العربي، يلا نفتح لكم السوق الافريقي. فهم بيبذلوا جهد كبير صراحه علشان ينقلوا مصر الى مرحله ثانيه في مجال تكنولوجيا المعلومات، وجهد صراحه يشكروا عليه. الشباب بقى محتاج ايه؟ محتاج يبقى عنده طموح، مش محتاج ان هو يستسلم لواقع ان والله انا ظروفي كده وما عنديش، لانه لكل مجتهد نصيب. هو كل ما بيتعب وبيدرس كويس وكل ما بيحاول يحسن من نفسه هيلاقي. مش صعبه على فكره العمليه يا باشمهندس، اللي انا شفته في ده وانا هذيع يوم الاحد ان شاء الله هنذيع ده. مش صعب على فكره ابدا ابدا طبعا. اي حضرتك احنا اي شركه تتمنى ان يكون في شاب مجتهد يشتغل فيها. هو بس كل اللي عاوز يتعب ان هو في اثناء ما ياخد. للاسف احنا بناخد الدراسه عندنا هي شهاده، ولازم بقول لك احنا بلد شهادات عشان احنا مش بنحاول نختار الطريق اللي احنا عاوزينه وندرسه ونحبه. انا دخلت كليه التجاره وانا ما كنتش حاببها، لكن مع اول اسبوع دراسه حبيتها جدا. حسيت ان هي بتفتح المدارك بتاعتي في التسويق، مع ان انا يعني ما كنتش ابدا حاطط في حسباني كليه التجاره. فلازم احنا نحب اللي احنا فيه، يعني مش مجرد ان انا اطلع بالشهاده عشان اشتغل اي حاجه تانية. طيب هل انتوا دلوقتي ماشيين في يعني الثلاث افكار دي وفي الثلاث حاجات دي كلها، انما عايز اقول فيما يخص فكره بتاعت يعني يا ريت يبقى في تعاون مع مثلا مع قناه زي النهار هنا، الافكار بتاعت المشروعات. تمام. يعني احنا يعني يا ريت نبقى ان احنا يبقى في تعاون، علشان لان انا مثلا في البرنامج هنا على مدى السنتين اللي فاتوا دول ليه ناس مخترعين كتير، بس احنا ما فيش، وقفت المساله عند حته معينه. فانا عايز يبقى لو دي حاجه وفكره الصح وتتحسب صح والكلام ده كله،
يعني اللي انتوا بتلاقوه اللي بتشوفوه عايزين نكبر، ما يبقاش 10، احنا عايزين في عدد اكبر، بس على الاقل ما يظهر نحاول نلقي الضوء عليه، لان احنا العقول اللي موجوده في الوطن العربي عموما وفي مصر تحديدا عندها افكار كثيره جدا، وهو انتوا عقول اهيت قدرتوا انكم تنافسوا احسن شركات في العالم، وتبقوا انتوا الناس اللي بتتعاملوا مع برشلونه، او انتوا اللي برشلونه يختاركم انتوا. احنا نتمنى حضرتك تاخد المبادرة دي طبعا. بمليون في المية مصر فيها أفكار كبيرة جدا وممكن العالم كله يستوعبها. ومن ناحية تبني الفكرة، هقول لحضرتك بس نظرية اقتصادية. يعني إنه احنا لما كنا في المؤتمر، الشركة الوطنية اللي هي تابعة لهيئة الاستثمار الكويتية قال احنا ما عندناش مشكلة في التمويل، بس هاتوا لنا فكرة كويسة. يعني الناس حاطين ميزانية 100 مليون دينار كويتي علشان يستثمروا في مشروعات مختلفة يعني. فمش بس دول، في آلاف الشركات زي كده، شركات أجنبية وشركات عربية بيتمنوا يلاقوا فكرة واعدة يستثمروا فيها. حضرتك شايف واتساب برنامج محادثة بسيط جدا اتباع بكام؟ ملايين. طبعا الملايين دي كلها رايحة للناس اللي تعبوا وأنتجوا فيه وسوقوا البرنامج. فاحنا في مصر عندنا الأفكار ديت وعندنا الناس اللي تقوم بيها، بس مفيش تمويل. لا، التمويل موجود في أماكن كتير جدا، بس احنا نقدم الفكرة صح وان احنا ندرسها صح. عشان هي الافكار كلها قايمه بتكنولوجيا المعلومات في السكه بتاعت الكمبيوتر والبتاع، ولا في اي حاجه؟ هو الخبره اللي عندنا في تكنولوجيا المعلومات، بس بالتاكيد في جهات تانية بترعى كل المجالات. يعني كل جهه في المجال بتاعها، بس احنا متخصصين في تكنولوجيا المعلومات. انا فاهم، لا انتم متخصصين، انا اقصد اقول افكار، الفكره دي لتكنولوجيا المعلومات، لان ده اللي احنا نقدر نحكم فيه ونقدر تحكموا فيه. بالظبط. طب لو يعني انا مش هتمنعوا ان احنا لو في فكره النهارده واحد بيقول لك ان انا اقدر اولد كهرباء من كذا، فما نشوف يعني. هو ده، ما هي ديت مش بعيده قوي يعني. اقصد اقول لو حتى وتشوفوا لها حل، انما عايزين نحرك ده، لان احنا انا بعتقد ان شاء الله الطاقه البديله اللي هي لا من الشمس ولا من الرياح ولا من البترول ولا من حاجه، ان شاء الله هتبقى بحاجه من مصر من هنا. اتمنى طبعا. اكيد في. انا مره كنت في مركز الابحاث، لقيت ابحاث معموله في كل حاجه حضرتك تتخيلها ومحطوطه في ورق، في يعني مجلدات للاسف. فاحنا عرضنا عليهم ان احنا ممكن نعمل كده الكتروني، لانه البحث ده بيتولد عليه افكار جديده. فانا حضرتك بتبحث في طاقه بديله، هتلاقي حضرتك ابحاث كتير جدا في مصر محطوطه في الادراج للطاقه طبعا البديلة. لو دخلت الكتروني وعملناها هتبقى سهله وهتساعد اكتر، هتستفاد بيها ملايين الناس طبعا بالتاكيد يعني. فحضرتك نتمنى انت تمسك. لا، ما احنا انا عايز اقول على حاجه. احنا شغلتنا يعني، انا شخصيا شايف ان انا اي نقطه منوره الواحد بيحاول بيشعبط فيها. احنا محتاجين ده دلوقتي، محتاجين ده. كل حاجه ناجحه، كل حاجه جميله، وكل حاجه ديت نقولها ده، لان احنا مش قليلين، ومفيش حد احسن يعني، مفيش حد دماغه احسن مننا. هو يعني كل حد بيحب مصر لازم في المرحله دي يعمل اللي يقدر عليه بالتاكيد يعني. يعني فانا النهارده يعني انا والله من امبارح طبعا للاسف انا ما اعرفش كل الحاجات اللي حضرتك قلت لي، يعني ما اعرفش. انما احنا ظاهر الحاجات الكويسه بيحصل تعتيم عليها عشان ندننا في الخيبه اللي احنا فيها دي. لما عرفت امبارح بقصه حضرتك انبسطت جدا. حاجه تفرح ان يبقى في مصري يعمل حاجه، انه يبقى النهارده يخش، يبقى هو النهارده اللي يفرض نفسه على نادي احد اكبر انديه في العالم. ده شيء رائع طبعا يعني. احنا كلنا فخورين طبعا باللي حصل ده، وان شاء الله يعني يكون عند حسن الظن دايما، ونقدر نقدم حاجه، بيبقى سعيدين احنا بنقدم حاجه عربيه مصريه للعالم كله، يشوفوا انه احنا مش اقل كفاءه من اي حد فيهم. طيب في البرنامج او المشروع بتاعكم مع برشلونه ده اكيد ده بدايه. صحيح. هل النهارده عقدكم مع برشلونه يمنعك انك انت تشتغل بتقدم الخدمات دي لاي نادي تاني في العالم؟ لا بالعكس، احنا في انديه بالفعل كلمونا. ارسنال لسه من اسبوعين كلمونا على نفس الفكره. بالعكس، وهو دلوقتي احنا كنا النهارده في اجتماع علشان ننفذ الموضوع الانديه المصريه اصلا. الانديه المصريه. طب والنادي النهارده اللي بتنفذ له هو فيما يخص بقى الجوانب الماديه، انت طبعا ده بتاخد مقابل قصاد ده؟ لا، هو احنا بالنسبه للانديه احنا قدمنا ليهم في مقابل طبعا، بس احنا طلبنا ان احنا ما ناخدش المقابل، لان المقابل مهما كان هناخده اقل من التوقع اللي ممكن قدام يحصل يعني. لانه مع كم الاستخدام الكبير ده بترتفع سعر او قيمه التطبيق نفسه. لانه تطبيق مجانا، معظمه مجانا يعني بنسبه 90%، بس مع عدد المستخدمين ده بيدر دخل
من الاعلانات، من الرعاة، الحاجات دي كلها بتتزايد مع ازدياد عدد ده على لو على برضه على التليفون، على المحمول. بالظبط. بالعكس التليفون حضرتك السنه اللي فاتت بس دخلوا في المنطقه العربيه 700 مليون دولار اعلانات. ده يعني عدى التلفزيون. التليفون طبعا. لا اصل انت قاعد قدام واحد انا ما بعرفش في التليفون غير ان انا ان انا ارد بس يعني ده السكه الجديده يعني. دي السكه الجديده طبعا. بدات بقى لها كام سنه وكل العالم اتوجه ليها في الاستثمار فيها وانتاج البرامج على الموبايل. انتاج برامج طبعا. عشان كده حضرتك تشوف التليفونات دلوقتي حجمها بيكبر، سرعتها بتزيد. لو بقى شاشه كبيره كده بقت عامله زي الكمبيوتر يعني. لانه انت 24 ساعه الناس معاها التليفون. انت الكمبيوتر بتفتحه ساعتين 3 في اليوم او في الشغل، لكن الموبايل معاك في ايدك 24 ساعه. فده مش هتتوقف الحاجات دي. لا بالعكس، كل شويه بيطوروا حاجه جديده، كل شويه بيطلعوا حاجه جديده على التليفون. عندكم حاجه ان شاء الله هنسمعها قريب؟ ان شاء الله. احنا يعني كل فتره بنحاول نطلع فكره جديده عشان يعني حابين ان احنا ننقل الشركه الى بره يعني. والحمد لله ماشيين في الطريق ده كويس. يعني هنا الموضوع بالعكس، احنا عندنا مهارات في الشباب عندنا في الشغل تزيد عن الناس اللي بره، لانه في افكار ابداعيه. فانه الشغل حضرتك ده بتاعنا مبني على الفكره يعني. افكار طبعا. والافكار لا ما فيش حاجه النهارده اذا توقفت الافكار توقفت الحياه يعني. هو الميزه ان التكنولوجيا دخلت في كل عناصر الحياه، لانه شخصيا انت معتمد على التكنولوجيا بشكل كبير. دلوقتي بيسموها المنازل الذكيه، السمارت هوم. دي تقدر انت تدخل تتحكم من الموبايل بتاعك في الاضاءه، في تفتح التكييف، تشغل التلفزيون، بقى ريموت تعمل بيه كل اللي انت عاوزه. على مستوى العمل هو أداة أساسية لتسويق خدمات الشركات وتنظيم العمل جوه الشركة. يعني أنت بتدير مجموعة كبيرة جدا من الناس وأنت قاعد في مكتبك من خلال الموبايل أو التابلت، فبقى داخل في كل عناصر الحياة بشكل كبير طبعا. طيب هل نقدر نقول إن النهارده لما بتحط الخدمة البرنامج اللي محطوط ده وأنا بنفذه ده، يعني انا بخشى ان انتوا هتحولوا بقى مجموعه الناس اللي يعني انت بتبيع لي فكره وبتبيع لي تكنولوجي وبتبيع لي كلام، فانا دماغي يعني اخشى ان من كتر ما الناس تستسهل ده ان هو هيتوقف تفكير. يعني ما مدير الانشاء كل حاجه ده كل حاجه بتتعمل بالموبايل دلوقتي. هو اللي هيتوقف هو المجهود، يعني هو ده فعلا اللي بيقل. يعني هو دي رفاهيه، يعني احنا التكنولوجيا بتحول الحياه الى سهوله ورفاهيه. ان انت بدل ما تعمل حاجه وتتعب فيها تعمل. انت حضرتك دلوقتي لما تروح تجدد رخصه العربيه بتعمل ايه؟ بيوم كامل بيروح عشان تروح في مشوار بعيد وعشان تقف في طابور وعشان تقدم ورق. دلوقتي بره بتعملها وانت على الموبايل في 5 دقائق. فانت هو ده اللي وفرته لك التكنولوجيا، يعني ريحتك وانجزت لك العمل بسرعه وبسهوله. هل اخواننا في اتحاد الكره المصري سمعوا عنكم ولا حاجه ولا؟ النهارده كان عندنا اجتماع بخصوص الموضوع الموبايل. احنا طبعا انا عاوز اقول لحضرتك انا تواصلنا مع الاتحاد ومعظم الانديه من حوالي 4-5 سنين يعني، بس كان وقتها ما كانش لسه فيه اهتمام. واحد قال لك ده لا بس شيء رائع جدا بتاع برشلونه ده الحقيقه. الحمد لله كان طب يعني انا ما اعرفش، انما انا متخيل ان احنا طبعا في استخدامات اخرى لاشياء اخرى ممكن تكون مش في الناس مش متخيله اللي احنا رايحين عليه. يعني التكنولوجيا المعلومات ديت اللي احنا رايحين عليه في حاجات كتيره جدا هتريح الناس كتير في حاجات كتيره خدميه وفي حاجات كتيره. لا وحضرتك حتى حطها في اعتبارات الامن والسلامه مثلا، في اعتبارات السيطره على الفكر المشوش. يعني احنا مثلا سيبنا الباب فتره طويله للناس اللي عندها افكار مشوشه تستعمل السوشيال ميديا الانترنت انها تبث افكار مسمومه ويسمعها عدد كبير جدا من الناس. يعني انت التلفزيون مش كل الناس تقعد تتفرج عليه مثلا، لكن الموبايل في ايد كل الناس. لما يدخل على صفحه يلاقي حاجه بتقلب الناس على البلد، فبينساق ليها ناس اذا احنا ما ردناش عليها كويس، اذا احنا ما استعملناش بنفس الطريقه هنسيب فرصه. طيب دكتور عشان وقتنا خلص، بس انا في حاجه اسال، كيف يمكن الاستفاده؟ وانا عايزك حضرتك تفكر في ده لان احنا محتاجين ده نحطه تحت ايد الشباب المصري. الاستفاده، احنا الحمله اللي بره علينا تسويق سمعه مصر كبيره جدا وحمله عالميه، اجهزه مخابرات والكلام ده كله.
احنا عايزين نوصل للمجتمع المدني هناك، عايزين نوصل للمواطن الالماني، للمواطن، انا مش عايز اوصل للحكومه، عايز اوصل للمواطن الفرنساوي، عايزين بحيث ان شبابنا من هنا يقدروا يبقى عاملين حمله، نبعت 3-4 مليون رساله، نقدر نبعت حاجات، نبعت لهم صور، نبعت لهم ازاي. حضرتك حطيت ايدك على المشكله. المشكله انه احنا بنشوف زي ما تقول الحملات الاوروبيه والاجنبيه على مصر كلها حملات الكترونيه. احنا بنيجي نرد ازاي؟ بنرد في التلفزيون. احنا بنكلم نفسنا، بنتكلم في نفسنا. للاسف يعني. طب عايزين نعمل ده. احنا سهل جدا، هم نفس الطريقه اللي هم بيستعملوها احنا نستعملها، عندنا نفس الخبره وعندنا نفس الامكانيات، بس احنا بنرد في مكان غلط. احنا بنرد في صحف وحاجات ناس مش بتشوفها طيب. اصلا. عايزين نعمل ده. انت هنا اليومين دول ولا مسافر ولا حاجه؟ موجود يا فندم. طيب احنا عايزين نعمل حلقه ان شاء الله هبلغ حضرتك بيها، بحيث ازاي نعمل ده وازاي نعمل ايه، ونقول للناس تعمل ايه، وبالموبايل اللي معاك ايا كان سعره ان شاء الله ثمنه 50 قرش، الموبايل اللي معاك ده ممكن تعمل بيه خدمه كويسه قوي في رسائل معينه. عايزين نعمل ده بسيطه ان شاء الله. ان شاء الله نعمل حاجه زي كده. نتشرف. دكتور اسامه مصطفى، بشكر حضرتك جدا، وبقول لك ربنا يعني انا شخصيا معنوياتي يعني الواحد بيحس ان معنوياته في السماء مع كل نجاح لكل مصر في اي حاجه. شكرا يا دكتور اسامه. بشكر حضرتك. بشكر حضراتكم، تصبحوا على خير.